أزور سيدي ومولاي ومعتمدي ورجائي علي بن أبي طالب زيارة خالصة نيابة عن والدي وعن والد والدي وعن أخوتي وأخواتي وجيراني وأصدقائي وأقاربي حيا وميتا، وكل من قلدني الدعاء والزيارة طاعة وقربة إلى الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا أمين الله في أرضه وحجته على عباده. السلام عليك يا مولاي، أشهد أنك جاهدت في الله حق